هو ايه الفرق بين الفولفو اف اتش والفولفو اف ام؟ خليني اقول لك ان بعيدا طبعا عن حجم الكابينه اللي بيكون اكبر في الاف اتش، بس الفرق بينهم في نقطتين: المحرك والتشغيل. اول حاجه المحرك، الفولفو اف اتش بتنزل بمحركات الدي 13 والدي 16، واللي معروفه بانها من اقوى محركات الشاحنات في العالم. ومثال على كده محرك الدي 13 اللي قوته بتتراوح من 420 لحد 540 هورس باور، انما الدي 16 ده قوته اعلى بكتير، توصل لحد 750 هورس باور. انما الفولفو اف ام بتنزل بمحرك اصغر الا وهو الدي 11، واللي قوته من 330 لحد 460 هورس باور. وفي بعض الموديلات بتنزل بدي 13 ولكن بامكانيات اقل من الدي 13 اللي بينزل في الاف اتش. تاني حاجه وبالنسبه للتشغيل، الاف اتش اتصممت للسفر لمسافات طويله جدا، وده انت بتشوفه في اي ماركه شاحنات بيكون فيها موديل من موديلاتها كابينه كبيره، بتعرف على طول ان دي شاحنه هدفها راحه السواق في المسافات الطويله. بس ده في محركات الدي 13، لان الدي 16 في الغالب بتكون الاوزان العملاقه. اما بالنسبه لتشغيل الاف ام فتشغيلها بيكون في اوزان اخف من اوزان الاف اتش، وشغلها لمسافات مش بعيده زي الاف اتش، وده طبعا بسبب انها بتنزل بمحرك اصغر من اللي بينزل في الاف اتش، وكمان الكابينه بتكون صغيره. واللي بيشتري شاحنات الاف ام في الغالب بتكون الشركات، وبتستخدمها للنقل الداخلي لانها اقتصاديه جدا في استهلاك الجاز عن الاف اتش. انما اللي بيشتري الاف اتش في الغالب اهالي، بسبب شغل السفر اللي بيكون لمسافات بعيده. وطبعا واهم حاجه بالنسبه للاهالي هي اعاده البيع.